ايه ده؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ يا عم جاي اجيب فشار. يا عم انجز. قوم جاي اعمل ايه يعني؟ داخل سينما. ولاد رزق؟ الحق القاضيه بقى علشان ايه ده؟ يتخاف مننا. وانا اللي فاكره عازمني لوحدي؟ هنا او بتعمل هنا ايه او هنا؟ هنا ما يتخافش علينا. بتعمل ايه هنا؟ ايه ده انتوا جبتوا لي فشار؟ يا ابني ارحمنا بقى. ده هيبقى فيلم جامد. مش قاضيه؟ يبقى جامد بس مش اجمد من القاضيه بتاعتي. امال الكولر فين؟ Hi guys, I'm so excited. أفلام مصري. You ready? اولاد رزق قاضيه، قفشه قاضيه، ريدي. Let's go. يلا يلا. يلا يلا. ده أمامجي بطولات. حبيبي. What's the movie about? براذرز لايك اس. عارفين إن عملياتي كبيرة علينا، بس لو كانت عدت كان بقت القاضية. قاضيه 40 متر لايك مي. Offshore.